بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. إذا غادي ندير واحد المسألة فيها ليكسبونونسيال وغادي نبداو بسم الله. إذا هنا غادي تكون جي الدالة العددية المعرفة على ار بما يلي جي د اكس تساوي اكسبونونسيال اكس موان اكس موان زد، ودرس التغيرات ديال جي. ثم هنا بين أن هنا مهما يكون اكس ينتمي إلى ار جمع فإن جي اكس أكبر قطعا من صفر. وندوزو الجزء الثاني. إذا هنا أجوبة. إذا أولا واحد، دراسة تغيرات جي، دراسة تغيرات جي. إذا هنا لدينا لكل إكس من ار، إذا جي بريم ل إكس تساوي، إذا هي أو إكس موان إكس موان زد بريم. الاشتقاق ديال أو إكس هو أو إكس، والاشتقاق ديال مو إكس هي موان زد. إذا غادي نشوف فوقاش كتنعدم، فوقاش موجبة، فوقاش سالبة. جي بريم ل إكس تساوي صفر، إذا كتبين لنا أو إكس ناقص واحد تساوي صفر. إذا غادي نلقى بين أو إكس يساوي واحد، إذا إكس يساوي صفر. ثم جي بريم ل إكس موجب قطعا، إذا هنا أو إكس ناقص أكبر قطعا من صفر. إذا غادي نلقى بأن إكس غادي يكون إكس أكبر قطعا من صفر. ثم جي بريم ل إكس سالب ستعطينا أو إكس ناقص واحد سالب، يعني أو إكس صغر من واحد، يعني إكس غادي يكون صغر من صفر. وهذا هو جدول التغيرات ديال جي. إذا هنا إكس، هنا جي بريم ل إكس، وهنا جي ل إكس من موان لانفيني حتى لصفر. الصورة ديال صفر هي صفر، جي بريم ديال صفر هي صفر. إذا هنا ناقص وهنا موجب، هنا بلس لانفيني، إذا نازلة ثم طالع. إلا حسبنا جي ديال صفر كنلقاو صفر. إذا نشوفو ثانيا الاستنتاج. إذا هنا الاستنتاج اش يقول لنا؟ إذا الاستنتاج استنتج أن جي إكس أكبر قطعا من صفر مهما يكون إكس ينتمي إلى ار نجمة. مزيان. إذا غادي ندخل لهذا الجدول هذا. هنا خلال هذا الجدول غنستنتج بأن صفر هي القيمة الدنيا. إذا لدينا صفر قيمة دنيا لدنيا جي على ار، ومنه فإن مهما يكون إكس ينتمي إلى ار فإن جي ل إكس أكبر من أو يساوي صفر. مفهوم؟ هنا وبما أن هنا جي ديال صفر يساوي صفر فإن مهما يكون إكس ينتمي إلى ار جمع، إكس ينتمي إلى ار جمع، فإن هنا جي ل إكس أكبر قطعا من صفر. إذا غادي نشوفو الفقرة الثانية، الجزء الثاني. نعتبر ار في المعرفة في ار كما يلي اف لإكس يساوي. إذا غادي نحسبو الليميت ديال اف لإكس بلس لانفيني موان لانفيني. هنا فوالا. إذا الفقرة الثانية الليميت الأول هنا حساب النهايتين، حساب النهايتين. إذا نشوفو الليميت ديال اف لإكس، الليميت ديال اف لإكس موان لانفيني، إذا تساوي الليميت ونعوضو الليميت ديال اكسبونسيال ديال دي جوج إكس ناقص جوج إكس إكس ناقص واحد في موان لانفيني.
إذا هذه هي صفر وهذه هي صفر، تبقى ناقص واحد. هنا نقول هنا لأنها الليميت ديال ليكسبونونسيال ديال 2 إكس هي الليميت ديال إكس أو إكس موان لانفيني هي زيرو، إذا تتبقى لنا ناقص واحد. ثم الليميت ديال الليميت ديال اف لإكس بلس لانفيني، إذا تساوي الليميت ديال هادي. إذا هنا اش غادي نديرو؟ غادي نعملو بإكسبونونسيال ديال 2 إكس، إذا تساوي الليميت إكسبونونسيال ديال 2 إكس عامل. إلا عملنا هنا كتبقى لنا واحد ناقص 2 في إكس على أو إكس ثم ناقص واحد على إكسبونونسيال ديال تساوي. إذا هذه صفر وهذه حتى هي صفر، إذا تبقى لنا هنا واحد في هنا في بلس لانفيني، إذا تبقى لنا بلس لانفيني، إذا تساوي بلس لانفيني. ونقول هنا لأن ليميت ديال إكسبونونسيال ديال 2 إكس بلس لانفيني هي بلس لانفيني، و الليميت ديال هادشي الآخر الليميت ديال إكس على أو إكس هي الليميت ديال واحد على هنا في بلس لانفيني هي صفر، إذا كيبقى لنا هاد واحد. مزيان. ثم تحديد ثانيا هنا تحديد الفرعين اللانهائيين، الفرعين اللانهائيين. إذا جوج ديال الفروع اللي غادي يكون عندي، إذا في موان لانفيني وفي بلس لانفيني. هنا لدينا ليميت ديال اف لإكس في موان لانفيني كتساوي ناقص واحد. استنتاج نيشان، استنتاج سي اف يقبل مقاربا أفقيا، مقاربا أفقيا لسي اف معادلته إيكغيك تساوي ناقص واحد بجوار هنا بجوار موان لانفيني، الليميت في موان لانفيني وناقص واحد. مزيان. ثم غادي نشوفو الأخرى. عندنا الليميت ديال اف لإكس في بلس لانفيني هي بلس لانفيني. إذا هنا غادي ندوزو الليميت ديال اف لإكس على إكس. إذا الليميت ديال اف لإكس على إكس بلس لانفيني، إذا هنا غادي نعمل إكس ندير بحال هادي اللي تنقسم على إكس، تساوي الليميت ديال إكسبونونسيال ديال 2 إكس على إكس بلس لانفيني عامل ديال داك الشيء واحد ناقص 2 إكس على أو إكس ناقص واحد على إكسبونونسيال ديال 2 إكس. إذا هنا هادي كتساوي واحد وهادي بلس لانفيني، إذا تساوي هي بلس لانفيني. إذا اش غادي تسجل باش تكون الليميت ديال اف لإكس على إكس بلس لانفيني. إذا تنقولو بأن سي اف يقبل فرع شجر في اتجاه محور الأرض. استنتاج، هنا غادي نقول استنتاج سي اف يقبل فرعا شلجميا، هنا شلجميا في اتجاه محور الأراتب بجوار بلس لانفيني. ثم ثالثا اش يقول ثالثا بين ان اف بريم لإكس تساوي 2 جي إكس في الإكسبونسيون ديال إكس مهما كان إكس معطي جدول التغيرات. مزيان. إذا هنا اف بريم لإكس هي إكسبونونسيال ديال 2 إكس ناقص 2 إكس إكسبونونسيال إكس ناقص واحد كلشي بريم. إذا تساوي، إذا هذه الشقاق ديال هذه هو 2 إكسبونونسيال ديال 2 إكس ثم ناقص 2 وهذه غنطبق اف في. إذا الاشتقاق ديال هذه هو واحد في الإكسبونونسيال إكس ثم زائد إكس في الإكسبونونسيال إكس
نشرو ونعملو. إذا تساوي جوج إكسبونونسيال ديال جوج إكس ناقص جوج إكسبونونسيال إكس ثم ناقص جوج إكس إكسبونونسيال إكس. نعملو بجوج إكسبونونسيال إكس، جوج إكسبونونسيال ديال إكس وغادي نلقاه تبقى أو إكس ناقص واحد ناقص إكس. هذه هي جوج إكسبونونسيال ديال إكس جي دي إكس. إذا هنا إشارات ديال اف بريم هي إشارة ديال جي إكس، وجي إكس فهي موجب. إذا هنا اش نقول هنا؟ لدينا أو إكس ثم جي لي إكس أكبر من أو يساوي صفر مهما كان إكس ينتمي إلى آر. إذا مهما كان إكس ينتمي إلى آر فإن اف بريم لإكس فهي موجبة. استنتاج فإن اف تزايدية على ار كاملة. استنتاج اف تزايدية على المجال ار كامل. إذا جدول التغيرات هكا إكس اف بريم لإكس ثم اف لإكس موان لانفيني. كنلاحظو بأن اف بريم كتنحدو في الصفر وهنا زائد اف بريم. شوف ها اف بريم. إذا جي لي إكس جي لصفر مزيان. إذا هذه غادي تكون طالعة هكا. إذا في موان لانفيني هي موان ناقص واحد و هنا بلس لانفيني والصورة ديال صفر هي صفر. إذا اف بريم لإكس يساوي صفر يعني جي لإكس يساوي صفر والجي فوقاش كينعدم هو في الصفر. مزيان. هذا هو جدول التغيرات. غادي نشوف هنا سي اف اللي مرسوم. سي اف هنا تقريبا بحال هكا. إذا هذه هي يو إي وهذه هي جي. ثم قلنا اف بريم كتنعدم في الصفر. إذا كاين واحد المقارب هنا، واحد المماس أفقي ثم المقارب الأفقي هنا. إذا بحال هكا. إذا هذه غادي تخرج من هنا، تخرج من هذه وتجي مع هكا. ثم هذه غادي تخرج من هنا غادي تفرش جانب اتجاه محور الأراتب. مزيان. هذا هو تمثيل المبيان. مزيان. ثم السؤال الآخر اللي عندنا تما هادشي سيف ليكون تي عددا حقيقيا سالبا. إذا غادي يكون تي هنا مثلا تي عددا حقيقيا سالبا. إذا أحسب إذا تي مساحة التي لحيز بين المستوى المحدد بالمحل سي اف ومحور الأفاصيل المستقيمين إكس يساوي تي. إذا ها إكس يساوي تي هو هذا إكس تساوي تي. إكس يساوي صفر ومحور الأفاصيل والتمثيل المبياني هنا. إذا هو هذا. إذا هنا
أتي يساوي هنا أتي تساوي شنو؟ هو من تي حتى لصفر. هنا غادي ندير القيمة المطلقة ديال اف ديال اكس دي اكس وكنضربها في اليونيتي ديال لار. مزيان. إذا هنا تساوي هنا من تي حتى لصفر. هنا من تي حتى لصفر كيدير اف لي اكس هنا سالب. إذا غادي نديرو ناقص ممكن نخرج هنا هي اف ديال اكس دي اكس ونضربها في اليونيتي ديال لار. إذا تساوي إذا غنديرو ناقص هنا ونعوضو اكسبونونسيال ديال 2 اكس ناقص 2 اكس اكسبونونسيال اكس ناقص 1 دي اكس بلاش من تحت حتى لزيرو. إذا هنا ممكن ندخل ناقص ولا نخرجها. إذا نخليها ناقص بحال هكا هي مناش من تحت حتى لصفر اكسبونونسيال دي اكس دي اكس ثم ناقص 2 هنا من تي حتى لصفر ديال اكس او اكس دي اكس ثم ناقص عاوتاني هنا من تي حتى لصفر ديال دي اكس وكنضربها في اليونيتي ديال لار. إذا هذه الأصلية ديال هذه هي 1/2. إذا تساوي هنا ناقص 1/2 اكسبونونسيال ديال 2 اكس من تي حتى لصفر ناقص أسمي هذه إي مثلا ناقص 2 إي. إذا كاين واحد ناقص مع ناقص زائد 2 إي ثم ناقص الأصلية ديالها هي إكس ناقص هي تعطينا زائد إكس من تحت حتى لصفر ونضربو في اليونيتي ديال ار. لا خصنا نحسبو دابا هاد إي اللي هي تكامل من إكس من تي حتى لصفر إكس أو إكس. إذا نحسبو إي نكتبها باش تبان مزيان. إذا قلنا أتي تساوي ناقص 1/2 أو ديال 2 إكس من تي حتى لصفر زائد 2 إي ثم زائد إكس من تي حتى لصفر ونضرب كلشي في اليونيتي ديال لار تساوي. إذا هنا بحيث إي اش كتعطينا ديك إي هي التكامل من تي حتى لصفر ديال إكس أو إكس دي إكس. غادي ندير هنا مكاملة بالأجزاء. إذا نضع U هي إكس U هي الإكس و في بريم لإي في بريم هنا نضع في هي إكس و في بريم هي إكسبونونسيال ديال إكس. إذا هي U. إذا U بريم هي 1 و في هي إكسبونونسيال ديال إكس. إذا إي تساوي إي في في هي هادي هي إكس إكس أو إكس هنا إكس أو إكس من تي حتى لصفر ناقص إي بريم في هادي ناقص من تي حتى لصفر ديال أو إكس دي إكس. إذا الأصلية ديال إكس هي أو إكس. إذا تساوي هنا هي إكس أو إكس ناقص أو إكس مناش من تي حتى لصفر. فوالا إذا ممكن نعمل هنا أو إكس. إذا تساوي إكس ناقص 1 أو إكس من تي حتى لصفر وغادي نرجعو. إذا هنا أتي ونعوض. إذا تتساوي هادي نعاودو نكتبوها. إذا غندخل كلشي من تي حتى لصفر إذا تساوي هادي ندخل هادي ناقص لداخل. إذا هي ناقص 1/2 إكسبونونسيال ديال 2 إكس هادي زائد 2 في هادي. إذا زائد 2 عامل ديال إكس ناقص 1 إكسبونونسيال ديال إكس
ثم زائد إكس من تي حتى للصفر تضربها في لينيتي ديال ل. إذا هنا إلا عوضنا بالصفر ونديرو ناقص ونعوضو بالتي، إذا في الأخير اش تلقى ناقص 5/2 ناقص تي زائد، حاولوا تعاودو نتوما الحساب، 1/2 إكسبونونسيال ديال 2t ناقص 2 تي أو تي ناقص 2 تي أو تي ثم زائد 2 أو تي زائد 2 أو تي. هادشي اللي كاين. إذا الليميت ديال أتي حينما تؤول تي إلى موان لانفيني، إذا هادي كتعطينا صفر، هادي صفر وهادي صفر. إذا تساوي الليميت ديال ناقص 5/2 ناقص تي في موان لانفيني. إلا بغينا نديرو نقولو هنا لأنها ليميت ديال إكسبونونسيال ديال 2 تي في موان لانفيني هي ليميت ديال تي أو تي في موان لانفيني هي ليميت ديال أو تي في موان لانفيني إيكال 0. إذا هادي بشحال كتعطينا هنا؟ إذا تتبقى لنا هي بلوس لانفيني، تساوي بلوس لانفيني. إذا الليميت ديال أتي حينما تؤول تي إلى موان لانفيني سي بلوس لانفيني. فوالا.